مشاهدي قناة دقائق فريش، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرات الظل 96 مليون كرة بلاستيكية سوداء في مكان واحد. فما هي قصة هذه الكرات؟ وما سبب استخدامها؟ ومن أين جاءت هذه الفكرة؟ كل هذا وأكثر سنتعرف عليه بعد الفاصل، فابقوا معنا. تعد المحافظة على المياه ضرورة لاستمرار الحياة، خصوصاً أن هنالك العديد من المدن تعاني من الجفاف وشحة المياه، لذلك تلجأ إلى استخدام طرق مختلفة للمحافظة على مياهها، بالإضافة إلى ابتكار طرق أخرى. فبعدما اكتشفت وزارة المياه في لوس أنجلوس مستويات عالية من البرومات، وهي مادة مسرطنة تتشكل عندما تتفاعل مادة البروميد والكلور مع أشعة الشمس، حيث أن البروميد موجود بشكل طبيعي في المياه الجوفية، فيما يستخدم الكلور لقتل البكتيريا، ولكن ضوء الشمس هو العنصر الذي يهدد هذا المزيج. بالنسبة لمعظم الناس فإن التعرض للبرومات من غير المحتمل أن يكون سببا في بعض الأمراض، لكن بعض الناس الذين تناولوا كمية كبيرة من البرومات قد عانوا من الغثيان والقيء، بالإضافة إلى الإسهال وآلاما في البطن. عندها أدركت إدارة حماية المياه خطورة هذه المشكلة، فبدأت ببناء خزان جوفي جديد في غريفيث بارك، ولكن بينما كان يجري بناء منشأة جديدة كان عليهم إيجاد حل سريع لمنع وصول أشعة الشمس إلى المياه. كانت الحلول الأولية التي درستها الوزارة هي استخدام خيارات مثل الأقمشة والأغطية المعدنية، لكنها كانت مكلفة للغاية، كما أنها تستغرق وقتا طويلا لتثبيتها. الدكتور برايان وايت، أحد علماء الأحياء، اقترح تقنية كرات الظل أو كرات الطيور، ويعد أول شخص يفكر في استخدام هذه التقنية لجودة المياه، حيث جاءته الفكرة عندما علم بتطبيق كرات الطيور في الأحواض على طول مدارج المطارات لمنع الطيور من التجمع في المناطق الرطبة على جانب المدرجات، لكي لا تسحبها محركات الطائرات إلى الداخل وبالتالي تسبب المشاكل. بدأ استخدام تقنية كرات الظل في عام 2008 في لوس أنجلوس لتغطية خزان إيفانو ب400 ألف كرة سوداء كدفعة أولى. وفي العام 2015 انتهت وزارة المياه والطاقة في لوس أنجلوس من إلقاء 96 مليون كرة بلاستيكية سوداء في خزان مجمع فان نورمان للمياه الصالحة للشرب بمدينة سيلمار. وتمت صناعة الكرات من البولي أثيلين، وتم اختيار اللون الأسود لأنه اللون الوحيد القادر على تشتيت الأشعة فوق البنفسجية. ويبلغ قطر الكرة الواحدة حوالي 4 بوصات أو 10 سنتيمترات، وتكلف الواحدة منها 36 سنتا تقريبا، حيث بلغت تكلفة 96 مليون كرة أكثر من 34 مليون دولار. إلا أنه يعد بديلا أرخص بكثير من الحلول التي طرحت أولا، حيث أنه وفر حوالي 250 مليون دولار. وتصل مدة صلاحية كرات الظل إلى 10 سنوات، ثم تتم إزالتها وإعادة استخدامها مرة ثانية. قد يتساءل البعض: كيف يتم تثبيت هذه الكرات؟ ولتثبيت الكرات في مكانها تم تعبئتها بالمياه ليثقل وزنها، وهي تغطي كل شبر من مساحة الخزان البالغة 175 فدانا، أي أكثر من 735 كيلومتر مربع. تعمل هذه الكرات عن طريق العوم على السطح ومنع أشعة الشمس من الوصول إلى المياه، حيث أنها تحمي المياه من التبخر، وكذلك تمنع التفاعل الكيميائي الذي يخلق برومات المركب المسرطنة. وتشكل الكرات أيضا حاجزا واقيا على السطح يساعد في منع الغبار والطيور والحيوانات ونمو الطحالب وغيرها من الملوثات. وتعد وسيلة فعالة من حيث التكلفة للحد من التبخر، حيث تأمل مدينة لوس أنجلوس أن تنقذها الكرات البلاستيكية من الجفاف، حيث أنها تمنع حوالي 300 مليون جالون من الماء كل عام من التبخر، أي أكثر من 1.1 مليار لتر من المياه. لكن يبدو أن كرات الظل السوداء قد تسبب الكثير من المشاكل بسبب لونها الأسود، حيث أن هذا اللون يحتفظ بالحرارة. فوفقا لعلماء الهيدرولوجيا،
يمكن لهذه الكرات البلاستيكية السوداء أن تزيد كمية البكتيريا الموجودة في الماء. وقالت سوني براد هانانغ أستاذة جودة المياه بجامعة رود آيلاند لصحيفة ديلي ميل أونلاين بأن هذه الكرات تشكل بطانية حرارية توفر مساحة جديدة لتكاثر البكتيريا، بما أن هنالك الكثير من الحرارة والكثير من المساحة، مما يعني الكثير من البكتيريا متجهة في النهاية إلى الصنابير والحمامات. وأكدت الأستاذة براد هانانغ أن الفوائد واضحة، حيث تسعى لوس أنجلوس جاهدة للحفاظ على أكبر قدر ممكن من المياه وسط الجفاف. ويقول البعض بأن هذه الكرات السوداء تمتص طاقة أكبر، لذلك تكون أكثر حرارة عند الأعلى، لكن الجزء السفلي منها يبقى بارداً، حيث أن هذه الكرات تحتوي غالباً على الهواء، حيث لا يتم ملئها تماماً بالماء، ويعمل الهواء كحاجز حراري جيد، لذا لا تنقل الكثير من الحرارة إلى الماء. إن أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب به والاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات لكي تتوصلوا بكل ما ننتجه من جديد. هذا ودمتم في أمان الله وحفظه ورعايته.